بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خاتم النبيين. إذا نستمر في إطار هاد ليلابوراسيون ديال لا اون. هنايا عندنا في هاد الفقرة ديال لا ليكتور عندنا لي كومبوزون دو لا اون. لو كومبوزون دو لا اون دونك لي كومبوزون يعني المكونات مكونات يعني الصفحة الأولى لا اون. كنا شفناها من قبل المكونات ديال لا اون. هنا غادي نشوفوا داكشي بالتفصيل، غنشوفوا الانتاجات ديالكم، غنشوفوا العمل ديالكم ونماذج على العمل ديالكم. destiner la place occupée par chaque composant de la une. distinguer la place occupée. distinguer يعني حدد la place occupée par chaque composante de la une. حدد يعني المكان يعني occupé المملوء أو اللي محطوط فيه occupé par chaque composant de la une. يعني كل composant كل مركب من هاد لا une. إذا عندنا هاد السيبور هذا كيف ما كتلاحظوا sur انترنت، هنا سيبور مون كوليج. اذا هنا هادو اختاروا العنوان ديال مون كوليج. شو كيفاش كتبوه؟ يعني كتبوه بواحد الطريقه، يعني طريقه دخلوا مون في كوليج وداروا الظل ديال الكوليج الى اخره. فوالا دونك داروا هنايا مجموعه ديال الامور. اذا هنا جوبسيرف اي جو ديكوفر يعني الاحظ واكتشف. J'observe la une et je réponds aux questions. يعني غادي نشوف لا اون، هي لا اون كتشوفوا فيها. هذه لا اون داروها مجموعه ديال الاطفال. لا اون داروها ديال بحالكم، التلاميذ بحالكم داروا لا اون. نتوما خصكم ديروا بحال هذه، تكونوا درتوا بحال هذه، حيت في هذه لاكتيفيتي نورمالمون خصكم تكونوا درتوا شي لا اون بحال هذه. داكوغ. اذا j'observe la une et je réponds يعني اجيب aux questions suivantes، اجيب على الاسئله التاليه. quel est le nom du journal؟ اذا ما هو اسم هذا الجورنال؟ اذا كيف ما قلنا في الاول، ها هو واضح في واضح اللي هو مون كوليج. اذا واضح في المونشيت يعني مون كوليج. اذا العنوان ديال الجورنال مون كوليج. دونك غتكتب هنايا مون كوليج في واحد. ثانيا في دوزيامون غتكتب يعني السؤال هو quelle est sa date de parution؟ quelle est sa date de parution؟ نقلبوا على لا دات دو باريسيون غادي نلقاوها، ها هي كاينه في القنت هنايا، كاينه في هاد لو، كاينه في هاد ياك دات جودي 18 ماي 2006. اذا 12 ماي 2006. داكوغ. اذا غتكتب هنايا في ثانيا غتكتب 16 ماي 2006. relève l'adresse du journal. relève l'adresse du journal يعني يعني خود قلب على لادريس. غوليف يعني خرج لادريس العنوان ديال هاد الجورنال. نقلبوا على العنوان، ها هو. دونك سور انترنت على لادريس يعني لادريس الكترونيك هي هذه http cool 21 eperi.ac-dijon.fr. دونك هذا هو لادريس، هو هذا لادريس، هو هذا. يعني عاد تكتبوا هاد الشيء هذا، تكتبوه في لا كيستيون يعني الثالثه. داكوغ. فوالا. de quel thème parle-t-on dans ce numéro؟ de quel thème يعني على أي موضوع، موضوع. de quel thème parle-t-on يعني نتكلم dans في هذا العدد، لو نيميرو العدد. يعني ان جورنال تيكونوا في أعداد. داكوغ. عدد واحد، عدد جوج، عدد ثلاثة. دونك دو كيل تيم. اذا لي تيم اللي تنهضروا في هذا العدد هذا، عندنا لو تيم برينسيبال هو هذا كيف ما كتشوفوا. هنايا لو جورنال دي نوفو زاريفون دو لا كلاس داكوي au collège Epéry. D'accord. اذا لا كلاس داكوي في les derniers moments du collège Epéry. la classe d'accueil يعني القسم لا كلاس يعني هو القسم. داكوي هو الاستقبال، يعني قسم الاستقبال. في يعيش لي ديرنيير مومون دي كوليج يعني يعيش لحظاته الأخيرة دي كوليج إيبيري، يعني في إعدادية إيبيري. سميت الإعدادية سميتها إيبيري. لأن هنايا هذا هو لو تيم برينسيبال أن لا كلاس داكوي يعني ما بقاش كيكون عندهم ان كلاس داكوي. هذاك لا كلاس دو كي ما بقاش، يعني بمعنى انه صافي ما تسالى الدور ديالو، تسالات المهمه ديالو.
إذا هذاك هو لو تيم برانسيبال. لو تيم برانسيبال غتكتبو في رابعا. خامسا à quel public s'adresse ce journal. à quel public يعني إلى أي جمهور، ما هو الجمهور الذي يتوجه إليه هذه الجريدة. ها؟ à quel public. public هو الجمهور. public هو الجمهور. s'adresse يعني يتوجه سو جورنال. يعني شنو هو يعني الببليك اللي كيتوجه ليه هذا الجورنال هذا. بطبيعة الحال كيتوجه هنايا كاين في المونشيت، كاين تحت من الكوليج كاينه واحد الجملة: لو جورنال دي نوفو arrivants de la classe d'accueil du collège Hypérien. دونك الجمهور ديال هذه الجريدة هما شكون هما؟ les nouveaux arrivants de la classe d'accueil du collège Épéry. إذا غتكتبوها الجملة هذه، يعني هما يعني التلاميذ الجدد، لي زيليف لي نوفو arrivants، يعني اللي يلاه جاو arrivants يلاه جاو دو لا كلاس داكوي دو لا كوليج إيبيري. فوالا، إذا هذا هو الجواب على السؤال يعني الخامس. اذا من خلال لا مونشيت، من خلال هاد لا اون، عرفنا العنوان ديالها، عرفنا لا تيم برينسيبال، عرفنا لا دات داباريسيون، عرفنا العنوان ديالها، عرفنا الجمهور ديالها. فوالا، دونك هذا هو الفائده ديال لا اون، هي هذه الفائده ديالها. داكوغ، ننتقلوا للجمله الاخرى، الصفحه الاخرى. construis le sens. Je construis le sens. Je nomme les zones les plus importantes de cette une. Bande, manchette, tribune, sous-tribune, ventre, cheval, rez-de-chaussée. إذا يعني خاصكم تحطوا يعني كل، كيف ما شفنا يعني كل حاجة في بلاصتها. لا بوند، فين هي لا بوند؟ مكايناش لا بوند هنايا. كاينه لا مونشيت، كاينه لو تريبون، كاينه لو فونتر، كاينه سو فونتر شوفال غير شوسي. دونك الا ما بقيتوش عاقلين رجعوا لهنا، ها، باش تعرفوا التفاصيل. ترجعوا لهاد سميتو عليه، يعني خصكم تبقاو عاقلين عليها. هنايا لا بوند تيكون الفوق، لا مونشيت كيكون فيها العنوان، لو تريبون كتكون تحت من لا مونشيت، لو فونتر كتكون الوسط، تريبون قلنا تحت من لا مونشيت، لا شوفال تيكون هنا في القنت، لو غيت شوسي تيكون حدا لو شوفال، يعني تيكونوا لتحت. داكوغ، دونك نمشيو نرجعو لا مونشيت، يعني لا مونشيت ديالنا. اذا فوالا، يعني غادي تكتب هاد التفاصيل ديالها. مثلا عندك هنايا لا مونشيت، كيف ما قلنا لا مونشيت هي هادي، يعني هي هادي لا مونشيت. لو تريبون ياك تريبون هي هادي، لا تريبون هي هادي، داكوغ، هي هادي لا تريبون. عندنا لو فونتر، هو لو فونتر هو هذا، هو هذا الوسط ياك، يعني هو هذا لو فونتر. وعندنا لو ريد شوسي، لو ريد شوسي، ها هو لو ريد شوسي. سو تريبون، لو ريد شوسي هذا هو لو ريد شوسي، هو هذا. لو شوفال هو هذا ياك. ثم ممكن نقولوا سو تريبون، سو تريبون هو هذا اللي بقى لنا هنايا، ممكن نعتبروا سو تريبون. داكوغ، لا جو بونس هنا لو شوفال لو ريد شوسي، لو ريد شوسي هو اللي تيكون كبير، شوفال تيكون صغير. دونك شوفال هو هذا كيف ما قلنا، ريد شوسي هو هذاك. فوالا، دونك هادشي اللي كاين. لا بوند هي هاد الطرف الفوقاني، لا بوند هي هادي. بغينا نديرو لا بوند، هي هادي لا بوند، ما دايرينش ليها هنايا ديالها لا بوند. داكوغ، دونك فوالا هادشي اللي كاين. نمشيو للسؤال الاخر. Je compare la une précédente avec celle-ci en complétant le tableau ci-dessus.
يعني غادي جو كومبار سأقارن، غادي نقارن هاد لا اون هادي اللي شفنا دابا في اولا، غادي نقارنها مع هاد لا اون هادي اللي كاينه في ثانيا. شفتوها هاد لا اون اللي كاينه في ثانيا. جو كومبار، جو قارن، اقارن لا اون، اقارن الاولى précédente avec celle-ci en complétant le tableau. يعني تكميل، يعني نكملوا هاد لو تابلو. قال لك هذا لو طابلو شنو فيه؟ يعني فيه تيتر دو جورنال، يعني عنوان الجريدة، جورنال كريي بار، زون دو لا اون، ديفيرونس يعني الاختلافات، كولور دومينونت يعني الالوان المسيطرة او هنايا لا بروميير، بروميير اون، دوزيام اون. داكوغ. دونك غادي نشوفو السطر الاول دابا. تيتر دو جورنال، كتقارنوا لو تيتر دو جورنال هذا مع هذا. دونك هذا la première, la première une, شنو le titre du journal ديالها؟ mon collège. donc غتكتب هنا mon collège. هاد la deuxième une, le petit journal. غتكتب le petit journal هنا. داكور، لو بيتي جورنال، يعني هذا هو الاختلاف بيناتهم. وهذه الطريقه في الكتابه ديال هذا اللي ان بو يعني، يعني ils ont intégré mon sur collège، وداروا لومبر دو كوليج. لاحظتوا هذاك اللي لتحت لومبر يعني الظل ديال الكوليج. داكور، الظل ديال الكوليج. هنايا il est plus simple، يعني le petit journal il est plus simple في لا 1 2. donc journal créé par غادي نحدو لو كرياسيون، لو كرياتور. هنايا créé par journal des nouveaux arrivants de la classe d'accueil. donc créé par les nouveaux arrivants de la classe d'accueil. داكوغ. اذا هادو هما اللي داروا هاد لو جورنال. الجورنال الثاني غادي نشوفوا شكون هو اللي دارو. ما عندناش داكشي واضح مزيان. دوك غادي نقولوا لو بوتي جورنال، يعني داروه لي بوتي زيليف. غنكتبوا مثلا لي بوتي زيليف، créé par les petits élèves. zone de la une. zone de la une. ça veut dire quoi zone de la une؟ يعني ان هنايا لا une il est plus diversifié. يعني في la deuxième une il est plus diversifié. la première une elle est plus facile et elle est plus simple. donc la première une elle est simple، هتكتب simple. zone dans la une il est simple. la deuxième une il est plus diversifié، متنوعة أكثر. d'accord. différence. la différence. donc في الأولى la simplification. هنايا il est simple، simplification. هنا il est complète. هنايا il est plus زعما il est plus complet. donc في la deuxième il est plus compliqué، il est plus compliqué. donc هنايا ثالثا le couleur dominante. le couleur dominante يعني الألوان المسيطرة. هنايا عندنا plusieurs couleurs. هنايا عندنا لو كولور اللي كنلقاو كنشوفوه بزاف الازرق، لو بلو. كنشوفوا لو بلو، كنشوفوا لو بلو هنا، كنشوفوا لو بلو هنا. ايضا كاين كاع الالوان، كاين كاع الالوان. كاين الاحمر ايضا، كاين الاحمر، كاين لو فير، كاين ان بتي بو دو روج. donc le bleu est le plus dominant avec l'existence de d'autres couleurs. هنايا شنو هو le couleur le plus dominant؟ c'est le rouge. le rouge. le couleur le plus dominant في la deuxième une c'est le rouge. d'accord. donc نكتبوا هاد الامور هادي. donc je retiens la disposition de la une diffère d'un journal à l'autre. la disposition يعني التموقع ديال la une est différente d'un journal à autre، يعني مختلفة من جريدة إلى أخرى. la différence concerne la structure، يعني الاختلاف concerne يعني يتعلق بلا structure. la structure يعني البنية ديال الجريدة. la nature des rubriques. la nature يعني طبيعة المقالات أو ثم les nombres des articles، يعني عدد المقالات، عدد المقالات. إذن هنايا جو réagis
laquelle des unes des journaux mon collège et le petit journal apprécies-tu le plus. إذا شنو هو apprécies-tu يعني apprécie يعني عجبك يعني شكون هو اللي يعجبك فيهم، يعجبك الأول ولا الثاني؟ واش هذا مون كوليج ولا هذا لو بوتي جورنال، شكون هو اللي يعجبك فيهم؟ ديت بوركوا وقول لينا علاش. ها شوف واش عجبك هذا ولا عجبك هذا وقول لينا علاش. انا مثلا نقول انايا جو بريفير لو بوتي جورنال. بوركوا؟ parce qu'il est diversifié, parce qu'il y a beaucoup d'articles, parce qu'il est plus professionnel مثلا. ممكن انا هذا رايي. شوف انت رايك، ممكن تقول هذا هو اللي يعجبك، هذا est le plus beau. Pourquoi? Parce que c'est nous يعني التلاميذ اللي داروه، c'est les élèves qui sont construits sur ce journal. Donc alors j'aime ce journal parce que c'est notre production à nous, alors elle est beau, elle est bien. Voilà من حقكم. d'accord hein. c'est possible تقولوا هاد القضيه هذه. دونك هنايا جو ريانفيستي يعني يعني استثمر التعلمات اللي تعلمتها في هاد الشيء هذا كله. دونك je propose une dispositif simple et élégante pour les composantes de la une. يعني غادي نقترح je propose يعني اقترح une disposition simple يعني بسيطة et élégante بسيطة و يعني وأنيقة، بسيطة وأنيقة pour les composantes يعني من أجل مكونات de la une، مكونات la une de notre journal de classe، يعني مكونات la une ديال الجريدة ديال القسم. d'accord. donc je m'évalue يعني التقويم الذاتي je suis en mesure de relever une différence concernant la composition de la une. يعني je suis en mesure أنا قادر على أنني نعرف les différences concernant la composition de la une، يعني التكون ديال la une. donc oui ولا non. donc شوف نتوما واش oui ولا non. le sujet abordé يعني الموضوع المناقش oui ولا non. le public visé يعني هو الجمهور ديالكم، يعني ممكن يكون الجمهور ديالكم هما التلاميذ ديال الكوليج فقط. ولا لو نومبر دي روبريك يعني عدد يعني الفقرات ولا عدد ديال لي زارتيكل الى اخره. نومبر يعني واش تعرفوا تحددوهم ولا لا، وي ولا نو. دونك فوالا هادشي اللي خصكم ديروا هنايا. دونك فوالا دونك اهم حاجه في هادشي كله من اللي بدينا هو انكم تصايبوا لا اون ديالكم، تختاروا لا اون ديالكم، تختاروا ليها لي زارتيكل ديالها الى اخره، تصايبوا لا اون ديالكم. هذا هو اهم حاجه في هادشي كله. فوالا دونك الحصه الجايه غادي ندخلوا لا لونغ اي كومونيكاسيون، لا نوميناسيون ا بارتير دو فيرب. غادي نشوفوا هاد لا نوميناسيون ا بارتير دو فيرب. دونك فوالا ميرسي بور فوتر ايكوت. دونك تنشكركم على المتابعه ديالكم، والى اللقاء في يعني الحصه المقبله.